واللي صار فجأة صار عندنا هنا قصف صاروخ زنانة، طلعوا الأولاد انفزعوا على أساس إنه مش متوقعين إنه يصير قصف. يعني إحنا مدنيين عايشين بأمان، ما فيش يعني ما فيش علينا ولا أي حاجة، أنا وزوجتي و5 أطفال، وزوجتي حامل يعني كمان، وأنا بقيت ماخذ يعني علاج لعيني ونايم يعني. في عندي نسبة عجز أنا، وفي زراعة حلقات في القرنية، وش مسافة ما وصلنا لعند الشارع لغاد ضربوا الهواية الكبيرة، هزت المنطقة هزة زي ما انت شايف، فراح البيت كلهيته وسحبنا حالنا وشردنا بلا مأوى، ومش من السهل ولا يعني. عفش ولا ثلاجة ولا غسالة؟ طلعت زي ما بقول لك بالاواعي اللي علي يعني. هي احنا دورنا على شقة ونسكن بالاجار وكذا، ويعني في اهل الخير عن طريق الجمعية جابوا لنا $470 مخفي كاش يعني، دفعنا كملنا عليهم كمان 300 شيكل من ناس ثانيين، ودفعت ل3 شهور يعني. لكن ما بعد ال3 شهور يعني عاطل عن العمل، ما بقدرش اشتغل. إخواننا وأهلنا وأحبتنا، هي حكاية من ضمن عشرات بل مئات الحكايا التي دفنت أحلامها وآمالها تحت أنقاض هذا الحقد الصهيوني الغاشم الذي طال الحجر والبشر والشجر. تلمسناها معا، واستجاب لها أهل الخير في مؤسسة بيت السلام جزاهم الله عنا وعن المسلمين خير الجزاء. ينقل هذه المعاناة من صورة الألم إلى صورة الأمل. على الإحسان نجتمع ونروي أجمل العبر. الحمد لله أن مكننا ومكن إخواننا في جمعية بيت السلام أن يخففوا من معاناة هذه الأسرة الطيبة الكريمة. وفروا إيجار بيت إخواننا في بيت السلام جمعية السلام، إيجار هذا البيت لعام كامل $2000، واحتياجات غسالة وثلاجة أخو الكريم عن طريق جمعية بيت السلام، وبرضه مبلغ $200 اللي بيضل لك في رقبتنا هذه للملابس، بنعطيك إياها إن شاء الله، ملابس الأطفال. حياكم الله، مشكورين كثير على جهودكم، وأجوا في الوقت المناسب يعني. فبنشكر مؤسسة بيت السلام شكر كبير على إحساسها فينا وعلى اللي قدمت لنا إياه. أنتم فخر للأمة كلها، وربنا يقويك ويعينكم، وهذه باسمي وباسم غزة وباسم كل الناس. تسكنها مددنا بيض أيدينا، غرسنا بسمة فيها فأثمر غرسنا ثمرا. الحمد لله، الحمد لله ثم الحمد لله الذي مكننا لنرسم ابتسامة رأيتموها من خلال جمعية بيت السلام جزاهم الله عنا وعن المسلمين خير الجزاء. أملنا بل آمالنا أن تتضافر مزيد من الجهود لتنقذ مزيدا من الحكايا تحت هذه الأنقاض. تدعوكم وتناديكم أن تقفوا مع هذه الأسر، تساندوها نصرة لهم ودعما ومساندة. قطوف طاب